اخيرا لقيتي مشتريه. انا قلت لك من الاول الكيدز اريا بتاعتك دي تستاهل رقم كويس. محتاجه شويه صبر بس. بس انا مش هطمن غير لما نمضي العقود والفلوس تتحول كمان. ان شاء الله الموضوع يكمل، وبعدين خلاص احنا ميعادنا معاه بكره، كلها يوم وتعرف راسك من رجلك. ما تفك التكفيره دي عشان ربنا يفكها. لسه بتفكر في موضوع زين؟ ما تشيلش نفسك فوق طاقتها يا حسن. مفيش اب ما بيغلطش. المهم انك حاولت تصلح بجد، وان شاء الله زين ينسى الموقف ده خالص. اوحش حاجه في الدنيا ان ابنك يشوفك وحش. توجع قوي يا امين. عارفه. في ايه؟ مش فاهمه، دول لمين؟ للويتر. كان قال لي ان هو بيحب عايده الايوبي قوي ونفسه يحضر لها حفله. متشكره قوي يا حسن، بس دول تذكرتين. يعني قلت تاخدي معاكي حد بتحبيه عشان ما تروحيش لوحدك. تفتكر مين بقى؟ الويتر. يا سلام. تفتكر يوافق؟ اقنعهولك ما تقلقيش.